الله الرحمن الرحيم. اليوم نجي نشيك هنا، الظاهر كده انه البيض زي ما خرب عند الكروان، شكله حق البادجي كمان خرب. هيجي النور ولا ما يجي؟ ايوه. لا والله مو خرب، هذه اكلته الاخت. يا الله وين راح البيض؟ الله المستعان. اكلتيه؟ يلا بالعافية عليك. وانا اقول ايش بطول البيض، طول طول. يلا يلا بالعافية عليك، يلا بالعافية عليك، يلا بالعافية عليك.